On commence par la première politique qui est la politique de relance. Nous avons dit que l'objectif de la politique de relance, c'est augmenter la croissance économique et réduire le chômage. Et comme on a les objectifs, relancer la demande, c'est-à-dire augmenter la demande pour lutter contre le chômage et améliorer la croissance. Tout simplement, relance économique, c'est l'augmentation de la croissance économique et réduire le chômage. Pour atteindre ces objectifs, l'État doit mener certaines et doit utiliser certaines actions. يعني الدولة باش انها تحقق هاد الاهداف هادو لي زوبجيكتيف شنو هما لي زوبجيكتيف دو برينسيبال زوبجيكتيف اللي هما augmentation de la croissance économique et lutter contre le chômage خاصها تستعمل les deux types d'actions. عندنا هنا les actions par les recettes et les actions par les dépenses. Les actions par les recettes c'est-à-dire بان l'État خاصها تلعب على les recettes ديالها. و généralement les recettes principales ديال l'État راه كيجيونا من les impôts. ماشي les impôts كاملين نقدروا نقولوا بانهم ce sont des recettes de l'État, mais نقدروا نقولوا généralement ديك 70% ديال les recettes de l'État راه كيجيو من les impôts. وعندنا هنا les actions par les dépenses. Les dépenses ce sont les charges, ce sont les sorties d'argent. يعني كيفاش l'État غادي تلعب على les dépenses ديالها باش انها تحقق هذوك les objectifs اللي هي تطلع لينا من la croissance économique وتهبط لينا من le taux de chômage. غادي نبداو la première action par les recettes اللي هي la diminution de la pression fiscale. ملي كنهضروا على la pression fiscale راه كنهضروا على les impôts. C'est-à-dire quoi la diminution de la pression fiscale. عندكم هنا explication في هذا le schéma. C'est-à-dire بان الدولة غادي تهبط لنا من les impôts. Diminution des impôts en général. وشنو هما لي تيب ديال les impôts اللي كاينين؟ راه كاين عندنا des impôts directs وعندنا des impôts indirects. غادي نبداو بلي impôts indirects اللي كنهضروا على la TVA. Ce sont des impôts sur la consommation. l'État خاصها تهبط لينا من les impôts sur la consommation خاصها تهبط لينا من la TVA. الا هبطت لينا الدولة من la TVA هبطت لينا من الثمن ديال la TVA شنو غادي يوقع لي بري؟ لي بري ديال لي برودوي راه غادي يهبطوا. دونك عندنا ديمينيسيون دو بري ديال لي برودوي. وإلا هبطوا لنا لي بري دو برودوي شنو غادي يطلع شنو غيوقع لنا لا دوموند راه غادي تطلع. دونك اوغمونطاسيون دو لا دوموند. نعطيكم مثال. كنشريو نص لتر ديال الحليب ب 70 ريال. نقولوا مثلا بان حنا كنخلصوا مثلا 40 ريال ديال لا تيفيا. يعني شحال باش كتقام لنا نص لتر ديال الحليب؟ الا تيتخ ديكزامبل كتقام ليا ب 30 ريال وديك 40 ريال راه ديال لا تيفيا. الا هبطت ليا الدوله من الثمن ديال لا تيفيا مثلا بدل ما نخلص 2 دراهم وليت كنخلص غير درهم، يعني شحال باش غتقام عليا نص لتر ديال الحليب؟ ما غاديش تقام عليا ب 70 ريال. راه عندكم 30 ريال ديال داك لو برودوي زائد ديك درهم ديال لا تيفيا، يعني راه تقامت عليا ب 50 ريال. دونك il y a une diminution de prix puisque هبط ليا الثمن ديال الحليب راه غادي تكون واحد l'augmentation de la demande. الا عقلتوا على ديك لا لوا دو لوفر اي دو لا دوموند، بالنسبه لا دوموند الا كان الثمن طالع راه لا دوموند راه كتكون هابطه، والا كان الثمن هابط راه لا دوموند راه كتكون طالعه. الا مشينا لو دوزيام تيب ديال لي زامبو اللي هما لامبو سور لا سوسيتي. هاد لي زامبو سور لا سوسيتي ليس راه هما لي زامبو اللي كيخلصوا لي زونتربريز. l'État doit diminuer l'impôt sur la société. خاصها تهبط من لي زامبو بالنسبه لي زونتربريز. الا لي زونتربريز كانوا كيخلصوا قل ديال لي زامبو ما كيخلصوش بزاف، مثلا نقولوا بان بدل ما لونتربريز انها تخلص مثلا 4000 درهم ديال لي زامبو ولا تخلص غير 2000 درهم ديال لي زامبو، شنو غادي يوقع؟ غادي تكون عندنا اوغمونطاسيون دانفستيسمون، يعني ان لي زونتربريز غادي ينفيستيو اكثر. ملي كنديروا لانفستيسمون اكثر يعني شنو كيوقع؟ كتكون عندنا لا كرياسيون دومبلوا. لا كرياسيون دومبلوا يعني لي زونتربريز غادي يخدموا بزاف ديال الناس، وإلا خدموا بزاف ديال الناس راه كتكون عندنا هنا لا ديمينيسيون ديال لو شوماج، يعني راه هبط لينا لو طو دو شوماج. وفي هذه الحاله راه الدوله راه حققت داك لوبجيكتيف اللي هو لا ديمينيسيون ديال لو شوماج، لا ليت كونتر لو شوماج. اي بيان سور ملي كتكون عندنا لا ديمينيسيون ديال لو شوماج الناس راه كيخدموا، الا الناس خدموا راه كيشدوا واحد لو سالير واحد لو ريفوني. شنو غيديروا بداك لو ريفوني؟ راه كيديروا به لا كونسوماسيون. يعني ملي كتكون عندنا لا كونسوماسيون طالعه يعني راه كتكون عندنا لا دوموند حتى هي كتكون طالعه. في هذه الحاله راه حققنا هاد لي دوز اوبجيكتيف اللي هي لوتي كونتر لو شوماج اي ريلونسي لا دوموند. لان ملي كنحاربوا لو شوماج يعني راه كنشد واحد لو ريفوني، وداك لو ريفوني كندير به لا كونسوماسيون يعني راه كنطلع به لا دوموند. اي بيان سور ملي كتطلع لا دوموند راه هادشي اللي بينيفيك بور ليكونومي. اي بيان سور كتكون عندنا واحد لوغمونطاسيون دو لا كروسونس ايكونوميك. بالنسبه لهاد لي زوبجيكتيف اي سون لي يعني راه شي حاجه تبع شي حاجه. ويمشينا لو dernier type ديال لي زامبو اللي هو ليير impôt sur le revenu. bien sûr l'État doit diminuer les impôts sur le revenu، يعني بان الناس بدل ما يخلصوا 4000 درهم ديال لي زامبو مثلا في العام ولاو كيخلصوا غير 2000 درهم ديال لي زامبو. الا كانت عندنا une diminution ديال لي زامبو
sur le revenu. يعني بدل ما خلص انا 4000 درهم وليت كنخلص 2000 درهم، شنو غادي يوقع؟ كتكون عندنا l'augmentation du pouvoir d'achat، يعني القدره الشرائيه ديالي راها كتطلع. قبل كنت كنخلص 4000 مثلا، نقولوا كنت كنشد مثلا 4000، نقول مثلا كنت كنشد 6000 درهم في الصالير. الا كنت كنخلص غير اتيتر ديكزومبل 4000 درهم ديال لي زامبو، يعني شحال تبقى لي 2000 درهم. الوغ كو الى ليطا هبطت ليا من الثمن ديال لي زامبو، اللي مثلا كنخلص غير 2000 درهم ديال لي زامبو، يعني شحال يبقى لي في الصالير ديالي؟ غتبقى لي 4000 درهم. يعني القدره الشرائيه ديالي راه طلعت. augmentation du pouvoir d'achat. puisque il y a une augmentation du pouvoir d'achat، شنو غيوقع؟ لا دوموند راه غادي تطلع. puisque لا دوموند راه غادي تطلع، يعني راه هادشي راه bénéfique sur l'économie، راه عندنا augmentation de la croissance économique et donc l'état il a atteint ses objectifs. Alors pour atteindre l'objectif ديال la lutte contre le chômage et améliorer ou bien augmenter la croissance économique et augmenter la demande, l'État il doit agir sur les recettes, il doit diminuer la pression fiscale. Mais quand on la diminution de la pression fiscale, il y a une diminution des impôts, ou bien sûr il y a trois types de impôts. Quels les impôts directs et les impôts indirects. Les impôts indirects nous كنهضروا على la TVA, et les impôts directs كنهضروا على l'IS ou على l'IR. l'IS هما les impôts اللي كتخلص l'entreprise, ou l'IR هما les impôts اللي كيخلصوا les personnes particulières. On passe maintenant au deuxième type des actions qui sont les actions par les dépenses. C'est-à-dire بأن l'État خاصها تلعب على هاد les dépenses. كيفاش l'État غادي يتحكم في هاد les dépenses باش أنها توصل لهاد les objectifs. اول حاجه عندنا augmentation des dépenses publiques. ملي كنقولوا dépenses publiques يعني les investissements. l'État خاصها تطلع علينا من les investissements. الا l'État دار des investissements يعني بيان سور غادي تخسر عليهم فلوس. الا دارت لنا les investissements شنو غادي يوقع؟ راه عندنا داك création d'emploi. c'est-à-dire بان l'État غادي تخدم بزاف ديال الناس، وإلا خدمات بزاف ديال الناس راه عندنا la lutte contre le chômage، يعني راه حاربت لينا لو chômage، غيهبط لينا لو taux de chômage. وبيان سور دوك الناس اللي خدموا يكون عندهم واحد لو ريفوني، غادي يديروا لا كونسوماسيون، دونك لا دوموند غادي تطلع. puisque la demande غادي تطلع، دونك عندنا l'augmentation ديال la croissance économique. La deuxième action عندنا augmentation des dépenses de fonctionnement. ملي كنقولوا les dépenses de fonctionnement généralement كنهضروا على les traitements. c'est augmentation de traitement. وقلنا بان les traitements هو داك لو سالير اللي كيشدوا لي فونكسيونير، يعني لو سالير اللي كيشدوا الناس اللي خدامين مع الدوله. الناس اللي خدامين مع الدوله سميتهم دي فونكسيونير، وما كنقولوش كيشدوا لو سالير، كنقولوش كيشدوا لو تريتمون. الا كانت الدوله طلعت من لو تريتمون، طلعت من داك لو ريفوني اللي كيشدوا لي فونكسيونير، شنو غادي يوقع؟ دونك عندنا اوغمونطاسيون ديال لي ريفوني. الا طلعوا لنا لي ريفوني غادي تطلع لينا لا دوموند، يعني الناس غادي يشريو بزاف. puisque عندنا l'augmentation de la demande, cela va enrichir la croissance économique, va enrichir également l'activité économique. Et donc, on a réalisé les objectifs. Et il y a également l'augmentation de compensation des prix. Nous avons la compensation des prix, nous avons le صندوق المقاصة. لأن راه كاينين صندوق المقاصة هي فاش كيكون الدعم على certains produits. مثلا البوطة، بدل ما نخلص مثلا نشريها مثلا ب 100 درهم، غادي نشريها غير ب 40 درهم. l'augmentation de compensation des prix هي من الدوله كتدعم certains produits، لان راه كاينين شي فئات، كاين شي ناس اللي ما كيقدوش يشريو دي برودوي لانهم كيكونوا غاليين، يعني خاص الدوله انها تخلصهم واحد لابارتي وهما يخلصوا واحد لابارتي. كما عطيتكم ديجا في ليكزامبل ديال البوطه، ملي كتكون عندنا augmentation de compensation des prix يعني راه لي بري ديال certains produits راه كيكونوا ناقصين. بدل ما نشري بوطه ب 100 درهم كنشريها ب 40 درهم، دونك في هذه الحاله راه كتكون عندي l'augmentation ديال لا دوموند، كتطلع ليا لا دوموند. دابا الا بغينا نشوفوا لي زيفي ولا لي كونسيكونس ديال هاد لي زاكسيون، غادي نبداو بلا بروميير كونسيكونس ولا لو بروميير ايفي اللي هو بور ليتا. بالنسبه للدوله غادي يكون عندنا واحد لو ديفيسيت بيدجيتير. علاش لو ديفيسيت بيدجيتير؟ لان لي روسيت كيكونوا قل من لي ديبونس. ولا بغينا نعكسوهم نقولوا بان لي ديبونس ديال ليتا، داكشي اللي كتخسر الدوله اكثر من داكشي اللي كتدخل، هذا هو لو ديفيسيت بيدجيتير. وعلاش كنقولوا بان الدوله راه عندها لو ديفيسيت بيدجيتير؟ الا رجعنا هنا لي زاكسيون بار لي روسيت اي لي زاكسيون بار لي ديبونس. في لي زاكسيون بار لي روسيت راه عندنا لا ديمينيسيون دو لا بريسيون فيسكال، يعني راه هبطنا من لي روسيت ديال ليتا. وإلا جينا لي زاكسيون بار لي ديبونس شنو كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا عندنا augmentation des dépenses publiques، augmentation des dépenses de fonctionnement، augmentation des compensations des prix. يعني الدوله راه طلعت من لي ديبونس
وهبطت من les recettes. C'est pour cela les recettes sont inférieures des dépenses et puisque les recettes sont inférieures des dépenses on parle d'un déficit budgétaire اللي هو عجز في الميزانية ديال الدولة. دابا غادي نشوفوا les effets pour l'économie. شنو هما الاثار ديال هاد لي زاكسيون اللي خداتهم الدولة على l'économie en général. Donc l'effet هي عندنا l'augmentation des investissements. كيفاش هاد augmentation des investissements الا رجعنا لي زاكسيون بار لي ريسيت قلنا بان الا الدوله هبطات داك لو مونطون ديال لي زامبو غادي يخلصوا مثلا لي زونتربريز ما كيخلصوش بزاف ديال لي زامبو دونك كيطلعوا في لي انفستيسمون بيسكو عندنا augmentation d'investissement donc il y a une augmentation des emplois و l'augmentation des emplois va engendrer une baisse du chômage كيهبط لنا le taux de chômage et puisque عندنا la baisse du chômage راه عندنا augmentation de la croissance économique كيفاش كتجينا هاد augmentation de la croissance économique لان دوك الناس اللي خدموا راه كيشدوا لو ريفوني وداك لو ريفوني كيديروا به لا كونسوماسيون كيديروا به l'épargne et ainsi de suite donc cela il est bénéfique sur l'économie en général.